مرتي حتجنني، شو أعمل؟ شو بدك تعمل؟ والله بدك تطول بالك، ما لنا مطولين يعني شي 100 سنة إن شاء الله. يا أخي لا ريب، لا ريب بأنه الحياة فيها صعوبات، يعني زوجتك صعبة، مرات الزوج هو صعب، مرات معلمك بالشغل صعب، مرات أستاذ الجامعة صعب، مرات هيك طبيعة الحياة. شو بدنا نعمل؟ يعني أنا إذا مسجل بالجامعة وفي أستاذ صعب شو بدي أعمل؟ حيجنني يا أخي، شو بدي أساوي؟ بدي طول بالي وداري وتقرب له وبعد له لأخلص هالمادة وصلى الله على المرسلين. طيب إذا عميد الكلية صعب شو بدي أساوي؟ بدي على عيني وتكرم عينك يا أستاذ، بدي ضلي داري ودير بالي عليه هيك لا تخلصوا هال5 سنين يعني ونمشي من هون. إذا معلمي بالشغل صعب شو بدي أعمل؟ بدي طول بالي بدور على غيره يا أخي. مرتك صعبة شو بدك تعمل؟ هلأ تدور على غيرها ممكن، بس بجوز تطلع أصعب، شو بيعرفني؟ أنا برأيي يلي بتعرفه أحسن من اللي بتعرف عليه. أنت ليش عم تصور؟ يبدو مرتك. الله يجزيك الخير.